زيزو بانت بلاصتو، وما كاينش شي avant-centre اللي فهمتي غيستغل الفرصه، حيت كان لاعب مهاجم وهمي، يعني ماشي تسعود en pointe. شحال من مرة كيوصل للجناب كيبغي centrer، ما كاينش اللي غادي centrer. يعني كنقدروا نخرجوا باكثر من واحد. وكل ما شي اللحظة اللي طلع فيها حكيمي، اللحظة اللي طلع فيها حكيمي تما فين استغل فينيسيوس الفرصة وماركا. كون ما طلعش حكيمي ما غيماركيش. الا مثلا بغينا نقولوا مثلا المدرب شي حاجه، شنو الرسالة توجه ليه؟ مدرب tactiquement احسن من الركراكي بزاف. tactiquement كتحس باللاعب كاين لاعب، وتبارك الله بوعدي ربحنا لاعب كبير، بوسكيت ديالنا، بوسكيت ديالنا، هادشي اللي. واخا، شنو التوقع ديالك المباراة الجاية ان شاء الله؟ رباح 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 ان شاء الله رباح. هاي بقاو ماتش اسكتلندا ماشي فرقه صعيبه، ولكن نتمناو. حنا déjà بدينا بال maximum. لا، ب niveau زوين. احسن حاجة تخرج بهذه النتيجة في ال premier match، مزيان. كم سي بدر، بخير؟ الله يحفظك. كلشي مزيان؟ هذيك اكادير، هذه. ما قادر. ما قادر. فرجتي اليوم انا في ساحة؟ فرجت اليوم في ساحة الامل. صراحة الماتش والله الا كان واعر. شوف، اللعابه كانوا في المستوى صراحه، برونا بهذا الاداء اللي داروا اليوم، وكنتمنوا لهم حظ موفق ان شاء الله في قادم المباريات، وهذا ما كان ان شاء الله. كان بالامكان ديالنا اننا نخرجوا. كان بالامكان، كما شفتي واحد البيت اللي واحد المحاولة اللي تزقلات، كنا استغلنا، كون ربحنا، كون خرجنا ب2-1. mais المباراة الاخرى ان شاء الله نتفقوا فيها، ولا ما نوصلوا للادوار بعيدة ان شاء الله. واش بانت البلاصة ديال الزلزولي؟ بانت صراحه، بانت البلاصة ديال الزنزولي. لا، ما بانتش صراحه، ما بانتش ما بانتش ما بانتش ما بانتش. لا، شوف، اللاعبين كاملين اللي جا كيحط ريتو في ال terrain، فهمتي؟ صراحة اللي جا كيحط ريتو في ال terrain كنصفق لهم كاملين، اللعابه كنصفق لهم. واخا، الا بغيناك توجه شي رسالة للوهبي، او لا مثلا شنو، واش كاين شي فرق ما بين وهبي ولا واش بانت سميتو؟ بانت اللمسة، والله الا بانت. انا بالنسبة لي انا بانت اللمسة ديال المدرب صراحه. كما شفتوا راه تقاتلوا اللعابه كاملين وضف اللعابه بداك الشكل اللي بغينا حنايا. صراحة لا، كنبغي نصفق ليه من هذا المباراة هذا وكنشكركم. Le match, bah, tu peux dire le match, oui. Tu peux dire par rapport au match. Qu'est-ce que vous pensez؟ Je pense que le Maroc a fait vraiment un gros match. Ils ont fait un gros premier quart d'heure. Dommage qu'ils n'ont pas eu la victoire, mais je pense qu'ils auraient pu mériter mieux quand même. 1-1, c'est vraiment, c'est pas démérité. Mais on n'a pas dit notre dernier mot quand même. D'accord. Donc vous pensez que le Maroc va gagner la Coupe du Monde؟ Ah ouais, vraiment, il le mérite, vraiment. Et vive le Maroc. Amazing atmosphere, amazing game. We loved it. And people in Morocco amazing, very, very friendly. Today you support Morocco. Yes, Hakimi! Donc, so you think that Morocco you will be win the cup؟ إن شاء الله، إن شاء الله، Morocco. All the way. Thank you. المباراة ديال اليوم صراحة كانت واعرة، ماشي سهل انك تلعب قدام منتخب بحال البرازيل، منتخب كله نجوم، ولكن ما عندنا مناش نخافوا. حتى حنا صراحة عندنا منتخب واعر، شفتوا كل شيء بعينيكم، défense، الهجوم، وسط الميدان، الدراري كانوا في المستوى، قدموا مقابلة رائعة جدا، وحنا راضين على الاداء، وان شاء الله المقابلات الجايين فيهم الانتصار والمرور للدور الثاني ان شاء الله الى النهاية. واش بانت البلاصة ديال الزلزولي، الغياب ديال الزلزولي واش بان؟ او لا؟ الصراحة ماشي ما بانتش، ولكن كل لاعب عنده الدور ديالو، ولكن الحمد لله كاين الفائض. كاين فائض ديال الدراري كاينين واعرين، اي واحد ممكن يتعوض، حيت كاين لعابه واعرين في المستويات طالعين. وبالنسبة للمسه ديال وهبي، واش بانت مقارنة مع وليد الركراكي؟ وليد الركراكي ووهبي كل واحد عنده الطريقة ديالو الخاصة في اللعب، هذه كاينه، ولكن مسي وهبي ما عندنا ما نقولوا، top، زوين. في نظرك انت شنو الاضافة اللي قدمها وهبي مثلا في هذا، يعني من خلال هذا الماتش الاول اللي بدينا؟ الاضافة اللي قدمها السي وهبي وهو الطريقة ديال اللعب ديالو، هو ماشي بحال الركراكي. الطريقة ديال اللعب هو كيعتمد على الاداء الجماعي، يعني كلشي كيعطي، كلشي كيخدم حتى كنوصلوا للشبكه. تبارك الله عليك. الله شي يحفظك. رسالة اخيرة للمنتخب الوطني من خلال المقادير؟ رسالة ديالي للمنتخب الوطني والجمهور عامة في المغرب اننا نشجعوا المنتخب الوطني ونبقاو معاه الى اخر رمق ان شاء الله والكاس ديالنا، وشكرا بزاف لكم والجميع. شكرا. مقادير.